بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الذين يذكرون الذين يذكرون الله إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله اللهم زد فزد اللهم بارك فيك. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في
ربنا ما خلقت هذا باطلا ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا أحسنت يا شيخ ما شاء الله. اللهم زد فضلا. سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم ما شاء الله. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله بارك الله فيك اللهم بارك اللهم زد وزد ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك
إنك لا تخلف الميعاد. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. target kamu cukup tidak lalu ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة. الله أكبر. بارك الله فيك. الله الله الله. إنك لا تخلف الميعاد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها
ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من